شط شكبرك وشقدك، نقرة ماكو. شنو وجبة شباب؟ معقول السمك خلص؟ اي والله شو ماكو. اشوف الشط شكبره، ماكو لا نقر لا صيد. هاي من 7 الصبح الساعة 1 هسه، كل شو ماكو. كفيلكم الله، هاي ظال اصيد بس رقوق.